Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله راكم بخير. Donc اليوم نروحو نشوفو، نروحو نديرو un gâteau prestige دائما. Voilà، toute façon غير هذو les gâteaux اللي تشوفوهم شويه، sinon le reste ندير toute façon اي حاجة نديرها c'est pas comme les autres. Par exemple كاين واحد يدير اومليت هكا البيض مع يكون عنده des millions de vues. انا ندير لكم quand même حاجة شابه مليحه، mais ما على باليش وين راه المشكل. هيا نروحو نشوفو طريقه التحضير. Bon، اولا نبداو نذوبو toujours. هذه الطريقة درتها لكم déjà، معليش نعاودها لكم. نديرو نذوبو la crème fraîche مع الشوكولا. هذا الشوكولا هذه تجي بذوق القهوة كابوتشينو، donc نذوبوها مع la crème fraîche كيما العادة باش نطلعو ب la chantilly. Après نضيفو مغرفه تاع la gélatine نذوبوها ثاني مع الماء هكاك، 2 cuillères à soupe d'eau، زوج مغارف كبار تاع الماء، مغرفه تاع la gélatine، نذوبوها بالنار، نخليوها شوية تبرد. Après نضيفوها la crème fraîche مع الشوكولا كي نذوبوهم ensemble. Donc تشوفوا كيفاش. وهنا ضفت نيسكافيه باش يعطي ذوق قهوة مليح باش يجي fort. Sinon c'est pas obligé، تقدروا تستغناو منه، mais c'est mieux ديروا نيسكافيه. Voilà، دوكا نخلي الشوكولا هذيك تذوب، نروحو نضيفوها ونخليوها تذوب، نضيفو la gélatine ونخليوه de côté. Voilà، c'est tout. ولا اول مرة راكم تشوفوا قناتي، ان شاء الله يعني تعجبكم، تشتركوا وتفعلوا الجرس باش à chaque fois يلحقكم الجديد. Sinon ولا راكم يعني تشوفوا تسمعوا بيا، هذوك اللي déjà abonnés عندي، وراه المشكل يعني وعلاش les vidéos ديالي est-ce que ما يلحقوش ليكم ولا كاين مشكل؟ Donc هنا نروحو نديرو بنيون ديالنا croustillant يجيب ال gaufrette عندنا لو gaufrette au chocolat امين la feuilletine و biscuit petit beurre. درت وريت لكم les marques، malgré ما كانش فايده، يعني نوري لكم برك باش ديروا كيما انا باش يجيكم بنين كيف كيف. وهنا عندي شوكولاتة تاع الطهي، ديروا la marque اللي حبيتو، نجمعوا بها نجمعوا بنيون ديالنا et voilà. وهنا نروحو نحضروا الشوكولا اللي نديروها ب les moules تاع السيليكون. عندنا الشوكولا البيضاء نديروا لها شوية chocolat noir باش تجي la couleur تاع ال café au lait، voilà crème. ونكملوا هنا نروحو نطلعوا la chantilly. عندي deux verres de chantilly، زوج كيسان تاع la poudre de chantilly، وعندنا كاس تاع الماء بارد نطلعوه بال batteur. Voilà، كي طلع la chantilly ديالنا نروحو نضيفو الشوكولا هذيك اللي ذوبناها مع la crème fraîche باش تكون عند la chantilly ديالنا عندها ذوق القهوة، و même temps تجي comme une mousse، كي تقعد تولي comme une mousse، تجي بزاف بنينه وتشد روحها bien. ومده الاحتفاظ à chaque fois يقولوا لي مده الاحتفاظ تقدروا تحتفظوا بها une semaine pas plus. Toute façon كاع les gâteaux، كل les gâteaux كي ديباسيو une semaine ماشي كيف كيف يوليو كاع، c'est pas comme la première fois. كذب عليك هذاك اللي يقول لك يبقى كيما la première fois، c'est impossible. وهنا voilà نضيف chocolat noir باش تجي la couleur على كي نتحصلوا على la couleur اللي حبينا نحبسو. Après voilà on va l'étaler dans les moules de silicone. Désolée pour la luminosité parce que راني فيلمي في الليل. الغالب ما كانش الوقت. Donc bien sûr هذا حاجة سهله، donc درت لكم déjà gâteau هكا plusieurs fois، donc باش تكون عندكم برك une idée لا حبيتو ديروه، on sait jamais. نديرو الطبقة الاولى، après نخليوه في ال congélateur المجمد، الطبقة الثانية ومن بعد الثالثه. هنا نبداو نعمروهم بالكراميل، ولا حبيتو ديروا حاجة اخرى c'est au choix. ونضيفو شوية الجوز، لا حبيتو ما ديروش، c'est pas obligé ثاني، ça dépend les moyens ديالكم كيما حبيتو. هذا الجوز bien sûr يعطي un bon goût quand même، ما شريتش بزاف يعني ماشي حاجة، donc juste comme ça pour casser. Après نديرو la crème ديالنا، la mousse ديالنا تاع الشوكولا و تاع الكافي. ونضيفو البنيون هذاك croustillant، ونردوه نديرو شوية شوكولا باش نغلقو les côtés هذاك باش يجي ما تجيش fragile، sinon كي تروحو décoller. ونردوه المجمد، après نحيوه. Voilà، donc هذا ال moule ال blanc هذا الابيض هذا يجي بزاف هايل، يعاون بزاف في الخدمة كي تروحو تنحيو الشوكولا ديالكم ما تتقطعش. Par contre هذا واعر مليح، يعني لازم هذيك الشوكولا تجي طبقه خشنه sinon يتكسر. Mais انايا je préfère ندير طبقه رقيقه ونروح له بالعقل برك، لازم la patience. وهنا نروحو نديرو التزيين ديالنا. Donc ب la pâte à sucre، هاد la pâte à sucre لونتها باش نتحصل هاد la couleur، درت البني مع شوية légèrement الاسود. Donc البني هذا هذوك اللي يتباعوا ب1000 les sachets هذوك les colorants ب1000. Donc après نروحو نديروه في ال moule هذا ونلونو هكا باش نكاسيو باش يجي شباب هذاك ال nounours. Voilà، نخليكم تشوفوا الفيديو حتى الاخر. Voilà ال gâteau ديالنا جا بزاف شباب، بزاف بنين ثاني. ان شاء الله عجبتكم الطريقة، ونتلاقاو ان شاء الله très bientôt pour d'autres recettes.